السلام عليكم الدراري، نتمنى تكونوا بخير مرتاحين في احسن حال. المهم اليوم عندنا واحد الفيديو شوية simple، واحد financial advisor فاش كيعاونك هاد ال agent هذايا كيجبر كيعطيك les analytiques ديال ال marché، كيشوف لك بزاف ديال الحاجات. par exemple باش نعطيكم par exemple ديال كيفاش شنو هما ال questions اللي تقدر ترحم عليه، بحال زعما الكريبتو سولانا 4 ساعات، كاين واحد l'analyse ديال سولانا في 4 ساعات. واش الايثريوم طالع؟ لا، ça dépend بزاف، ما كاينش غير الكريبتو، لا الاسهم الامريكيه، ال forex، ال crypto، يعني هادو كاملين كتخدم. عندك الاسهم، الفاصل اليومي، حلل والشراء ديال تسلا هذا الاسبوع، اش كتوقع على هاد الاسهم. okay، après عندك الفوركس، اسئلة ديال الفوركس. المهم هاد ال file هذا انا نخليه لك في ال description كما قلت لك، باش بارسا ودخل وقرا وعترف لي كاملين. so, اول حاجة عندنا هاد ال automation هادية كيفاش كتخدم. اولا غتبرع link ال code ديال تيليجرام ديالك، باش كتفهم link تيليجرام تدخل فتش في يوتيوب كيفاش تكري تيليجرام bot، كيفاش تلينكي مع n8n. second حتى هو كتخليك تلينكي تيليجرام. دابا هذا ما كاملين اللي وريتهم لك كتلينكي فيهم تيليجرام، يعني تبار تاجوتي تما ال credential ديالك كتخلي كيما هو، ما تادي فيه والو، تاجوتي تيليجرام API ديالك تما صافي. عندك كتاجوتيه مرة، تقدر تبار كتختارو، فهمتيني؟ يعني ما كنمشيش راسك، اختارو هنايا، اختار التليجرام account، ما تلعب والو بال settings، بقى غير هادشي. ثانيا عندك هنايا، نتمنى يكون عندك سيناريو جديد، ما يكونش عندك اللعبة معوطه. okay، انت عندك define below، okay، mais après هنايا غادي ن get chart tool على مزيان. تعاود من هنا غتختار لي from list، غتختار لي السيناريو ديالك. كيفاش غتختار لي السيناريو ديالك؟ تجي هنا عندك جوج حلول ما فهمتيش. اول حل هو تختار السيناريو ديالك، ها هو اختار ديالك. ثاني حال تقدر تقلب عن ID هنايا، تعمل ديك ال ID هذاك، صافي، شي حاجة مزيانه. دابا ثالثا عندنا غتخدم الهادية، غتخدم get chart هنايا، تجيب لها ال API ديالها. عندك هنايا عطيتكم ال détail كيفاش تجيب لها ال API ديالها، هي get chart ال API ديالها. من هنا اش كتجبر؟ كتهول من هنا، كتمشي تاجوتي، كتعمل ajouter get chart، ها هي. okay، انت ملي كتبار كتجينيري ال API ديالها من lien انا اللي غنعطيه لك في ال description. مورا ملي كتشد ال API ديالها كتحتاج كيفاش credential كيكون. هاد l'information هادي كيفاش ال credential كيكون وكيفاش كتجيب ال credential، الاغلبية كيبقى المشكل في ال credential ما كيفهموش. شوف، ساهل ماشي بزاف. عندك كتجي هنا introduction، so خصنا واحد الحاجة كيقولوا لا authorization. okay، ها هي authentication. هذه بحال نقول لك انت كتدخل فيسبوك كتحتاج email mot de passe، كيما كتبقى كتصرط request ال API، ال header ديال ال C، ال header ديال ال point basic endpoint كيخصو request ديالها. كيفاش كيكون ال request ديال الدراري؟ حنايا خدامين اولا بال API v2، باش API v2 كنجيبو طبعا مزيان حيت كنسردو ال header. okay، so هذا هو ال username، كتعملو في authentication هنايا، ها كتاجوتيه، هذا هو ال username. هنايا كنسميها image chart image، وهنايا كتعمل لها ال API key هو هذايا كتعملها. okay، تا حنا presque حنا واحد. ثانيا عندنا هدية، شنو هاد اللعيبة ديال stock analyst؟ هادي كتبار تاناليزي stock. كيفاش غتجيبها؟ غتعطي ال OpenRouter، ها هو OpenRouter، غتمشي لل API، تكري ال API ديالك، تقدر تخدمو فابور، تقدر اجوتي ال balance. API OpenRouter احسن، يعني routers اللي اخترتيهم فيهم بزاف ديال les chat models، اخترت هنا اللي بغيتي، تاجوتي ال API ديالو تا هو ماشي بزاف، كتاجوتي ال API تما و authentication. okay، وصافي كتخلي هاديك تلعب حتى في حاجة لعب شي في هنايا. كتجينا هنا كيكون عندك هدايا اجوتي ال OpenRouter option، كتختار GPT-4. كاين option اللي بغيتي فابور، ما تخلص حتى حاجه، يعني راوتر فابور، ولكن ما كنصحكش بهم. تخدم تخدم ChatGPT ولا تخدم شي حاجة معروفه. وهنايا الراوتر حتى هي ثانيه، اختار لك ال OpenRouter account ديالك، هذا كتجبر كتعطي API. كنظن. هذا ما كان. Alright، دابا كيفاش غنخدم تخدم هنايا؟ انا نعطيكم غا trigger par exemple. جي دابا هادي اصلا on برك تصرد ال message، كتقول له give me SOC analysts for one hour and should I trade it now؟ Okay، تصرد ال message ديالك، اش كيقول لك؟ كيقول لك شويه ما دير لاباس معنا، ما ديرش لاباس مع الكريبتو، ها كون هاني. اذا ما كانش عندك budget كبير و عندك واحد profile كبير، راه ما ديرش لاباس، غير كيخرجوا بك liquidity. المهم حيدوا لي راه ماشي. اذا جيتي تشوف هنايا بالك هنا بالك هي راني خدامه في ال background، تقراو جوج سيناريوهات باق ديك ال top هاد ال execute. Okay، شنو خرج لنا؟ اولا عطونا ال chart ديال سولانا. نقبل عليها كانت 193، واحد ال trade فيها ديال ال buy زوين. شنو كاين؟ Okay، بالي نشبر نشد هذا الفيديو ونمشي نتريدي سولانا. دابا شنو كنتسناو؟ كنتسناو ثاني حاجه هي باقا خدامه، كنتسناو analyse. Okay، target هو 204، stretch 210، stop loss 187. عندك résistance 200، 204، يعني هو عطاك l'analyse كامله، فهمتي؟ انت ما حتى déranger راسك، دخل وريح وتفرج لي مع راسك في كريبتو. انا نسالي هذا الفيديو هذا دابا. احتاجتي اي حاجه، les détails عطيهم في ال description. ادخل معنا Discord server اللي هو هذايا، غتجي لي en ressources هنايا hop. Okay، ressources غتجيب كاع les détails، كاع ال blueprint وفابور. احتاجتي تخدم معنا، خصك شي custom automisation ولا شي حاجه، شبار عطيب تا هو ليا في ال description. الليان عطيب بوكي معنا meeting مع ال team ديالنا ونخدمو لك اي automation بغيتيها. Okay، so that's it اخوتي. اللي محتاج شي حاجه، شي détail، مرحبا، خص سول في الشات، ما فهمتيش كيفاش تعدل ال automation شي لعبه. و I think this is all، نشوفكم في فيديو اخر.